واخيرا واخيرا وصل لي درع 100,000 يا اصدقائي. ناخذ لهون نقربه. المهم اليوم وصلني درع 100,000 لافتحه قدامكم، لكن قبل ما افتحه بتشكركم من كل قلبي، لانه انتم اللي وصلتونا على هذا الشيء، واتمنى نوصل على شيء اكبر واكبر يا اصدقائي. هلا خلونا نبدا بفتح الدرع من تحت بانفتاح الظاهر. okay فتحناه. اول شيء في فلينة غريبة الظاهر مشان تحمي الدرع، ما لنا عليها، نحطها على جنب. هلا نشوف شو في هون. في كارت وورقة. المهم بهذا الكارت الظاهر بهنوني على وصولي على 100,000 مشترك، انه بهنوني على وصولي لهذا الرقم القياسي للمشتركين. المهم ما بهمنا، اللي بده يقراها، ها اللي بده يقراها وقف الفيديو يقراها. المهم هلا نشوف الورقة الثانية. الورقة الثانية شوي. الورقة الثانية كمان نفس الشيء، صار بهنونا على وصولي لل100,000 مشترك. اللي بده يقراها وقف الفيديو يقراها. المهم هلا ما علينا، خلونا ننتقل على الشيء اللي بعده نشوف شو فيه. واخيرا وصلنا على الدرع 100,000. مثل ما شايفين مكتوب بيسينج كرونكس ريكس فور بريسنج، مع انه مالي فهمان شيء. 100,000 مشترك. هون مكتوب يوتيوب لان ما بعرف اقرا الانجليزي، لكن بدي اتعلم ان شاء الله نتعلم. مثل ما شايفين الضلع عن جد شكله خرافي. هلا خلونا نفتحه، شوفوا شكله ما احلاه، عم بيلمع لمع، يعني حتى مبين الحيط فوق، لكن عن جد خرافي. لكن شفت شي مع الضلع هذا، هاد شو ما بعرف، ريحته طيبة. خلونا افتحه. okay فتحته، هاي ما بعرف شو بس صار معطر هيك لان ريحته طيبة. وهلا خلينا ننتقل على الشي اللي بعده. هاي الورقة الظاهر فرجوني كم ضلع فيه. ان شاء الله هدفنا الجاي نروح على الضلع الذهبي، واللي بده يقراها يتفضل يقراها. ان شاء الله نوصل على اكبر عدد مشتركين وناخذ هذا الضلع، بعدين ناخذ هذا الضلع. وبس هيك كان فيديو هنا بشكل كامل، ناخذ الضلع هيك، هيك كان فيديو هنا بشكل كامل. وبشكركم من كل قلبي على وصولي الى انتو، لاني انتو وصلتونا على هالشي. بس هيك كان فيديو هنا بشكل كامل. مع السلامة.